السلام عليكم تلاميذتي الأعزاء. درسنا لهذا اليوم الدوال الخطية لي فونكسيون لينيير. دونك غادي نحاولوا نذكروا مفهوم التناسبية، ثم يليه تعريف الدالة الخطية، ما هي الدالة الخطية، ثم كيف نحسب معامل الدالة الخطية، وأخيرا التمثيل المبياني للدالة الخطية. إذن على بركة الله. Calculer x sachant que le tableau ci-dessous est un tableau de proportionnalité. دونك من الأحسن أنكم توقفوا الفيديو وتحاولوا تجاوبوا على هذا السؤال ومن بعد نشوفوا الجواب. دونك مزيان. دونك باش نحسبوا القيمة نتاع x أو نحددوا القيمة نتاع x يكفي أننا نستخدموا خاصية التناسبية. دونك هذا الجدول يحقق وضعية تناسبية. بما أنه يحقق وضعية تناسبية فإن جداء الوسطين أي 2 x ناقص 1 الكل مضروب في 3 يساوي جداء الطرفين أي يساوي 4 في x، وبهذا نحصل على معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد اللي هو x. Donc voilà, le tableau est un tableau de proportionnalité. Donc 2x moins 1 fois 3 égale 4 fois x. Donc 6x moins 3 égale 4x. Et x égale 1,5. Activité 2. Donc حاولوا دائما توقفوا الفيديو تجاوبوا ومن بعد نشوفوا الجواب جماعة. Donc x la longueur du côté d'un carré et y le périmètre. Donc x هو طول ضلع المربع و y هو المحيط نتاع هذا المربع. السؤال كالكولي. دونك السؤال شنو هو؟ احسب محيط المربع في كل حالة من الحالات الأربعة. دونك الحالة الأولى x يساوي 1 أي أن طول الضلع يساوي 1. الحالة الثانية طول الضلع 3 ثم 5 ثم طول الضلع يساوي 7. دونك بكل بساطة محيط المربع يساوي ماذا؟ الضلع مضروب في 4، يعني طول الضلع مضروب في 4. دونك غادي نحاولوا نجمعوا هاد الإجابات في جدول. دونك الجدول نتاعنا هو هذا. لونغور دو كوتي دونك إلا كان كيساوي 1 في 4 غادي يساوي 4. 3 في 4 12. 5 في 4 20. دونك وإلا كان طول الضلع يساوي 10 المحيط غادي يساوي 40. دونك كنحصلوا على هذا الجدول، وبطبيعة الحال هذا الجدول كيحقق وضعية تناسبية. علاش كيحقق وضعية تناسبية؟ لأن السطر الأول أو نحصل على أعداد السطر الثاني بضرب أعداد السطر الأول في ماذا؟ في 4، وفي هذه الحالة 4 يسمى معامل التناسب. مزيان. دونك نقدروا نستنتجوا أن x في هذه الحالة x مضروب في 4 يساوي ماذا؟ يساوي y، أو العكس صحيح، أو y يساوي ماذا؟ أو y يساوي 4 في x، لأن هنا 4 هنا 1. دونك y ماذا يساوي؟ يساوي 1 في 4. هنا عندنا 12 دونك y يساوي ماذا؟ 3 في 4. هنا عندنا 20 دونك y يساوي ماذا؟ 5 في 4. وأخيرا 4 في أو 10 في 4. دونك 4 قلنا يسمى لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي. ونقدروا نلخصوا هاد او نستنتجوا من هذا الجدول ان ان المحيط عنده علاقه باش بضلع بطول ضلع المربع، يعني ان y تساوي 4 في x، او باختصار y تساوي 4 x. دونك هذه العلاقه هي اللي غتعطينا الداله الخطيه. Donc voilà la définition. Soit A un nombre réel quelconque fixe. Si à chaque nombre x on peut associer son produit par A, par exemple y égale A fois x. والمثال اللي شفنا قبيله y شحال كان كيساوي 4 مضروبه في x. Alors on définit la fonction linéaire de coefficient A que l'on notera f
x tend vers ax ou bien f de x égale ax. دونك الدالة الخطية باختصار تكتب f de x تساوي ax. f de x تساوي ax، وبطبيعة الحال a كيكون عدد معلوم. في المثال اللي شفنا قبيله نتاع المحيط شحال كان كيساوي 4، يعني f de x كانت تما كتساوي 4 في x. f de x كانت هي محيط المربع، و x كان هو طول الضلع. دونك هاد العلاقة اللي كتجمع المحيط بطول الضلع كتسمى الدالة الخطية. مزيان. ax، هاد ax تسمى صورة x بالدالة f. ax s'appelle l'image de x par la fonction f. شوف واحد المثال. دونك هنا عندنا f de x égale moins x, g de x égale 2x et h de x égale racine carrée de 6x. هادو دوال خطية. علاش؟ لأنها تكتب باختصار على شكل ax. في هذه الحالة a هو ناقص 1، في الحالة الثانية a هو 2، وفي الحالة الثالثة a هو جذر 6. L de x égale 4x plus 3. k de x égale moins 9x moins 14. هادو ليست بدوال الخطية. علاش؟ لأنها لا تكتب على شكل ax. فون، حيت المشكل هنا كاين في هاد زائد 3، والمشكل هنا كاين في هاد ناقص 14. دونك الدالة الخطية اللي كتكتب على شكل ax لا أقل ولا أكثر. Exemple 2. g est un fonction linéaire. علاش fonction linéaire؟ حيت عندنا g de x تساوي ax. في هاد الحالة a هو 2.5x. دونك السؤال هنا on calcule l'image de moins 4 par la fonction g. دونك السؤال هو احسب صورة العدد ناقص 4. دونك حاولوا تجاوبوا على هذا السؤال، ومن بعد غنشوفوا الجواب جماعة. يمكن توقفوا الفيديو. دونك باش نحسبوا الصورة نتاع ناقص 4 يكفي اننا نعوضوا x باش ناقص 4 بكل بساطة. فيما كانت x نحيدوها ونكتبوا بلاصتها الموضع نتاعها ناقص 4. Donc g de moins 4 égale 2,5 fois moins 4. Donc g de moins 4 égale moins 10. Alors, l'image de moins 4 par la fonction g est moins 10. Un exercice. Donc f est une fonction linéaire telle que f de x égale moins 4x. Donc علاش الدالة الخطية؟ حيت عندنا ناقص 4x. دونك عندنا ax a هو ناقص 4. السؤال الأول calculer f de 0,5 et f de moins 1. Question 2, déterminer le nombre x sachant que f de x égale 6. دونك وقفوا الفيديو وحاولوا تجاوبوا على هاد السؤالين، ومن بعد نشوفوا الجواب. دونك باش نحسبوا f ل 0.5 قلنا كيما شفنا قبيله يكفي ان نعوض x ب 0.5. دونك f de x تساوي ناقص 4x، نحيدو x ونكتب بلاصه 0.5. دونك ناقص 4 مضروبه في 0.5 هي ناقص 2. و f اللي ناقص 1 يكفي اننا نحيدو x ونكتب بلاصتها ناقص 1. دونك ناقص 4 في ناقص 1 هي 4. السؤال الثاني العكس. déterminer le nombre x sachant que l'image égale combien égale 6. دونك عندنا l'image وخصنا نقلبوا على x اللي الصوره نتاعو هي 6. دونك في هذه الحاله شنو عندنا دوز ايغاليتي، عندنا جوج تاع المتساويات. عندنا f de x تساوي ناقص 4x و f de x كتساوي 6. شنو غنستنتجو؟ ناقص 4x كتساوي 6، ومن هنا نوجدوا x. دونك 4x كتساوي ناقص 4x، f de x تساوي ناقص 4x et f de x égale 6. دونك شنو غنستنتجو؟ ان ناقص 4x كتساوي 6. دونك هذه معادله من الدرجه الاولى بمجهولين واحد، يعني ان x يساوي ناقص 6 على 4، اي ان x يساوي ناقص 1.5. يعني العدد اللي الصوره نتاعو 6 هو ناقص 1.5. ونقدروا نتحققوا نمشيو نحسبوا f اللي ناقص 1.5 غادي نوجدوها كتساوي 6. معامل الداله الخطيه اللي هو a، حيت قلنا ان الداله الخطيه تكتب على شكل f de x كتساوي ax. a يسمى معامل الداله الخطيه، لو coefficient de fonction linéaire. Donc soit f une fonction linéaire et b un nombre réel non nul. b عدد حقيقي معلوم غير منعدم.
Alors, le coefficient دي فونكسيون لينير اي لو اف دو بي سور بي، اف دو بي سور بي، وبطبيعه الحال هذا بي غيكون عدد معلوم، ونقدروا نحسبوا الصوره نتاعو اللي هي اف دو بي. نشوفوا شي مثال باش نفهموا اكثر. دونك déterminer la fonction linéaire f qui vérifie f de 1,5 égale 6. دونك هنا السؤال شنو هو؟ عندنا الداله الخطيه ياك كتكتب على شكل ax، ما عطاوناش هنايا a، دونك خصنا نقلبوا على معامل نتاع الداله الخطيه، sachant que f de 1,5 égale 6. دونك حاولوا تجاوبوا على هذا السؤال ومن بعد نشوفوا الجواب جماعه. fonction linéaire elle est donc de la forme f de x égale ax où a est un nombre. دونك شنو غادي نحسبوا؟ غادي نمشيو نكالكوليو a. حنا كنعرفوا من القاعده ان a كتساوي f de b على b، دونك a تساوي f de b على b. شنو عطاونا هما؟ f ل 1.5 تساوي شحال؟ تساوي 6. دونك هذه f de b شكون هي؟ هي 6، و b هو 1.5، يعني b غيكون هنا f de b كتساوي 6، و b هو 1.5. دونك غادي نكتبوا 6 على 1.5، اذا اشحال غتساوي 4. وحنا كنعرفوا ان f de x كتساوي ax، دونك a كتساوي 4 و x غتبقى عباره عن مجهول، دونك f de x يساوي 4x. هي هذه الداله الخطيه. représentation graphique d'une fonction linéaire. دونك غادي نحاول نشوفوا هنا التمثيل المبياني للداله الخطيه. بعدا اولا شنو هو التمثيل المبياني؟ الداله الخطيه عباره عن ماذا؟ دونك dans un repère orthonormé OIG في معلم متعامد ممنظم، la représentation graphique d'une fonction linéaire f de coefficient a est une droite. دونك التمثيل المبياني للداله الخطيه هو عباره عن مستقيم، وكنعرفوا حنايا التعريف تاع المستقيم: من نقطتين مختلفتين يمر مستقيم واحد وواحد. مزيان. دونك هذا المستقيم اللي خصو يمر بجوج النقط. اول نقطه غيمر منها هو اصل المعلم. علاش؟ حيت اف دو اكس كتساوي ا اكس، يعني الا مشينا نحسبوا الصوره ديال صفر غنوجدوها صفر. دونك النقطه الاولى هو اصل المعلم صفر صفر، والنقطه الثانيه ا غنحاولوا نقلبوا عليها نبحثوا عليها بحيث ان الافصول غيساوي اكس والاورتوب غيساوي اف دو اكس. دونك لابسيس اي اكس اي لوردوني اف دو اكس. غنشوف واحد المثال باش نفهموا اكثر. دونك حاولوا توقفوا الفيديو وتجاوبوا على هذا المثال ومن بعد نشوفوا الجواب جماعه. دونك représenter graphiquement la fonction linéaire f telle que f de x égale moins 2x. Donc, comme f est une fonction linéaire, sa représentation graphique est une droite qui passe par l'origine du repère. De plus, pour trouver un deuxième point de cette droite, on peut calculer l'image de 1. دونك باش نوجد ديك النقطه الثانيه، حيت النقطه الاولى راه عندنا بلا ما نبقاو نضيعوا الوقت فيها، راه اصل المعلم. النقطه الثانيه ناخذ شي نقطه، مثلا في هذه الحاله خديت انايا واحد، غنمشي نحسب اف لي واحد. دونك لابسيس غيكون هو واحد، وغادي نمشي نحسب اف لي واحد باش نشوف باش يكون عندي نشوف لوردوني. دونك اف لي واحد كتساوي ناقص 2 في واحد هي ناقص 2. دونك الافصول واحد والاورتوب ناقص 2. دونك المستقيم ديال هاد الداله اف اللي هو دي غيمر من نقطه او ومن نقطه ا للافصول تاعها واحد ناقص واحد. دونك نمشيو نمثلوا الداله في معلم متعامد ممنظم. دونك فوالا. دونك او اصل المعلم هو هذا، والنقطه ا الافصول تاعها واحد والاورتوب ناقص 2. دونك المستقيم غادي يمر من او ومن نقطه ا. مستقيم دي هذا هو الدي. فيما يخص التمرين الاول: déterminer la fonction linéaire f qui vérifie g de 3 égale moins 12. دونك هنايا غادي نحاولوا نعرفوا الداله جي. دونك جي تساوي ا اكس، غنقلبوا على ا. من بعد غنحسبوا الصوره نتاع واحد وناقص واحد بالداله جي. والسؤال 3 غادي نحاولوا نمثلوا الداله جي. التمرين الثاني
من بعد هذا التمثيل المبياني، انطلاقا من التمثيل المبياني غادي نحاولوا نبحثوا على الداله الخطيه اف، ديتيرميني لا فونكسيون لينيير اف. دونك عندنا التمثيل المبياني ها هو لا كورب سي دو اف، هذا هو التمثيل المبياني. دونك غادي نحاولوا نقلبوا على الداله الخطيه. حاولوا تجاوبوا على التمرينين، وفي الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نحاول نحط الجواب نتاع التمرينين، ونشوفوا درس جديد ان شاء الله للدالة التآلفية. وما تنساوش تابونيو في لاشين لكي تدعموننا. وشكرا على انتباهكم.